السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مود ميستو. اليوم بغيت نشارككم المشتريات ديالي من شركات DXN. خديت ليا كما كتشوفوا جوج ديال les spirulinas، كذلك خديت ليا الشوكولات، مسحوق الشوكولاتة اللي هو كوكوزي، اللي الوزن ديالو 640 غرام. في الداخل ديالو les sachets، كل sachet كتقدروا تستعملوها من جوج مرات حتى 3 المرات، اللي هو شوكولات صحي وزوين وكيعاون كذلك الاطفال على التركيز، وعنده مزايا جد يعني عديدة. بالنسبة لهذا ال pack اللي كتشوفوه كحل tri-pack ديال القهوة، فيه 6 ديال الانواع ديال القهوة، كلهم يعني طبيعيين، مواد اللي هي جد مفيدة للصحة، كتقوي الجسم من السموم. ناخذ هاد الكافي هادو باش نجربهم، حسن ليا انني ناخذ pack واحد وهكا كنتعرف على يعني الانواع ديال الكافي ديال هاد الشركة هادي اللي هي شركة جد متميزة ما شاء الله، منتوجاتها جد يعني ذات جوده عالية. كما كتشوفوا هادو كاع كافي، يعني كما قلت لكم 6 ديال الانواع، وديك الساعات نقدر نبقى نشري غير les tri-packs بحال هكا، حسن ليا ما نشريش مثلا باكية كبيرة، وكل واحد الذوق ديالو باش هكا انا ننوع ونستافد من المزايا ديال هاد les cafés هادو. كما كتشوفوا ان ال pack كيجي بحال هكا، يعني فيه 6 ديال الانواع. من بعد غنوري لكم dentifrice غانوزي اللي هو 40 غرام، خديت تيجي بحال هكا 4 هما كيكون 40 غرام، باش هكا نفيد به راسي ونعطي حتى لواحد صاحبتي تجربو وشي صحاباتي يجربوا، باش الا كانوا بغاوه نشجعهم انهم يوردنيو من شركة DXN. هذا الشامبوان اللي كتشوفوا، وهذا المشروب المورينزي اللي هو غني على التعريف، المشروب السحري اللي هو فيه بزاف الفوائد وغني عن التعريف. خديت منه جوج، واحد بقى مسدود وواحد دابا كما كتشوفوه. كانت هذه هي يعني المشتريات ديالي من DXN. كنتمنى تشتركوا في قناتي وتشجعوني بتعاليقكم واللايكات ديالكم، ومرحبا بكم.